كبيرة هاي بس مش مالك. وينها؟ هذاك الفرخ الشامي. هذا الاسود طلع بالجواط يركب. وينه؟ الاسود؟ مو الشامي على الاسود عود. ها ابو اشترينا ب 6000 هذا. هلا قول شو قصه معك وشان ما الاسود؟ تشوف اسمه هالقد. والله. اي بعتها طيور. ان شاء الله يساعد ايش قد ظلنا نجوه. والله. خل هسه خل تصمطني الشمسايه هسه. قال ابوي الصعد من وقت. خيط اللي بياخذ بخير تجي ما بيها طبع حمص. والله. شنو محتاجين؟ حلوه رحمه. واذا حلوه. حلوه تخبر شنو؟ هسه بلكه الله تعبر هسه. وينهن؟ لا تخليه ينزل. لا تخليه ينزل. هي خليه بيهن منو حد يمشي على البورد على هي يتعودن. لا خليه يوقفن. خليه يعرفن وقفتن. خليه هو يحاول منو حد غصبا عنه. هذا فحل قديم هذا مان. هلا وش القصه؟ هذا عنده بيضات؟ مختار احنا نسوي بس خليه يطبق على الذي طقت وما طقت. انا اسوي. هسه؟ اي بس بتليفونك مو. اي لا تخليني رحمن لا تخليني حطان على شو اسمه. هو قول جاي ليش سوريا ليش؟ سوريا اي شفتها. وايد ثاني. هذا وين؟ هاي ليش ما تصعد هاي شو اسمه؟ كاميرا هاي كانت ريشه. هاي ما عليها هاي لا تخاف عليها.